بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا سلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أدم الصلاة على الحبيب محمد، أدم الصلاة، أدم الصلاة على الحبيب محمد، فقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة، الصلاة على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب طلع البدر علينا.
يا نبي مدد مدد يا نبي
صدقك ألا يا أمي يا آية بصدقك ألا اللهم سلم على نور الهدى مدد يا نبي مدد مدد يا Shaggy
أن
صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مغمسة شر من التخم. واستفرق الدمع من عين قد تلأت من المعاجم والزم يتندم. وخالف نفس الشيطان واعصيما وإن أبى منهما خصما ولا حكما. أنت تعرف كيد الخصم والحكم. أستغفر الله من قول بلا عمل. لقد نسبت به نسل الليل حكمي. أمرتك الخير لكن ما اتمرت به وما استكرت فما قولي لك استقمي. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق صلوا وسلموا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ظلمت سنة ما أن أحيى الظلام إلى أني اشتكت قدما الضر من برمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وشاد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارتك أشهم طرف القدم. ضربته الجبال الشمس من ذهب النفس فأراها أيما الشمم. وأكدت زهده ضرورة لا تعدو على الجسم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكيف تدعو لولا غلا تخرجي
قدميه محمد سيد الكونين وقلائين والفريقين من قرب عرب من قدميه نبينا الأمير في قول لا منه ولا منع به هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأغرار مقتحمه مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خائف الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير كل دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل طير منفسمين فاق النبي بنا في خلق وفي خلق ولم يدانه في حلم ولا كرمي وكلكم من رسول الله ملتمس وكلكم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو أشفى من الديام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل مين وواقفون لديه عند نقطات العلم أو من شكلات الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريئ النسب منسب عن شريف ما حسيني فجوء الحسن في غير قسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل حبيبك خائف الخلق كل إيمين من داعته النصارى في نبيهم بعكم بما شئت ما أنه فيه ما أعتقك مين أتى من شرفي والصبح إلى قدري وشئت من عظمي فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف
فمي قولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خائد الخلق كلهم. لو ناسبت قدره يصبح هنا يؤد عذاري سادي همامي. لم يمتح النبي ما تعي العقول به حرصا علينا فلا أبدرت أبغى لا أهمي. أحيى النوارى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير رؤوف أخمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خائد الخلق كل إيمي. الشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة تبتك للطرف من أمامي. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوما سلوحته بالحلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله دائما أن أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت بالنور شمس فضل هم كواكبها يظهرنا أنوار أهل الناس في الظلم. أكرم بخلق نبي زاده خلق بالحسن مشتمل بالبشر مبتسم. يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في عسكر حين تألقاه وفي هشامي. كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن بيضة منه
مبتسمي إلى طيبة يا دكتور طالما عرض ما هو طوبى للمنتشر من هو مبتسمي مولا يا صلي بساء دائما أبدا أعلى عبي بتخاء في خلق كل إيمين مولا يا صلي بساء دائما أبدا أعلى عبي بتخاء اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم കൂടെ ചൊല്ലി കൂടെ ചൊല്ലി കൂടെ ഒരു ഫസലും കൂടെ ചൊല്ലി കൂടെ ചൊല്ലി കൂടെ രണ്ട് മധുഗാനം പാടിയൊക്കെ അള്ളാഹുബുല്ലാഹുമ്മ തീരൊച്ചയിലുള്ള مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل جيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق قلداني يا ما تخشى عواقبه أنني بإيمة هدي من النعم أطرت غاية الصيبة في الحالتين وما حصلت إلا على أعصابي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيمين فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري لنبي دنيا بلا أسومي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبيع له الغبن في بيع وفي سلام إن أتى ذنبا فما عهدي بمنتقلي من النبي على حبلي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل إيمين فإن لي ذمة منه بتسمية محمد وهو خلق بذممي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خام للخلق كل إيمين إن لم يكن في معادي أخذ بيدي لما إلا فقول يا زلة القدم حاشاه أن يحرم واجبك علي
ജീവിതത്തിൽ ഇന്നുവരെ നാം ചെയ്തു പോയ സകല പാപങ്ങളും നമ്മുടെ ഈമാൻ അല്ലാഹു സലാമത്താക്കി തരട്ടെ, ആഖിബത്ത് അല്ലാഹു നന്നാക്കി തരട്ടെ. പുന്നാര ഹബീബ് റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളെ കാണാൻ അവിടുത്തെ കൈയൊന്ന് പിടിച്ചു ചുംബിക്കാൻ, അവിടുത്തെ കയ്യിൽ നിന്ന് ഹൗദുൽ ഖൗസർ വാങ്ങി കുടിക്കാൻ, അവിടുത്തെ ശഫാഅത്തിൽ ഒരുമിച്ചു കൂടാൻ മരിക്കുന്ന സമയം പുന്നാര ഹബീബ് റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ പുഞ്ചിരിയുള്ള മുഖം കണ്ട് മരിക്കാൻ പാപികളായ ഞങ്ങൾക്ക് ഈ മജ്‌ലിസിന്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് തൗഫീഖ് നൽകണം.